عادل أحمد براء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فاضل معاذ في حلقة جديدة على قناتكم فيزيو تي في. بعد غياب هذه المدة الأخرى كنقول لكم مرحبا بكم عاوتاني في قناتكم فيزيو تي في. عاوتاني غنبداو لي فيديو، غنبداو مواضيع جديدة. احنا دابا في رمضان، اوني في لو 9 جور. كنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد باش ما تمنيتو. كنتمنى لكم غاديين مزيان في رمضان، سبور، الريجيم. اللي عنده زياده في الوزن خاصو سي لوكازيون باش يغلب على داك الزياده ديال الوزن بالسبور بالريجيم. دونك جو سوي تري زورو انني عاود تلاقيت معكم. كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير، كلشي مزيان مع الخدمه ومع السبور، سورتو السبور. في هذه الحلقه سميتها فليكسيون اكستنسيون. Ça va être des questions directes et des réponses directes. Un peu de tout, on parle de tout et de rien. Juste pour s'amuser. شنو سميتك؟ سميتي فاضل معاذ. شنو هو العش ديالك؟ 37 سنة. في أي مدينة ساكن؟ من مدينة الدار البيضاء. رجاوي ولا ودادي؟ رجاوي. فين قريتي الترويض الطبي؟ قريت في HEK لا هوت ايكول دو كينيزيثيرابي اللي كاينه في كارتي دي زوبيتو. Quelle promotion? Promotion 2007. Ta formation? Alors ma formation a duré 3 ans, 3 سنين. Le cursus a duré 3 ans. وفي العام الاخر كنديروا لي ستاج في CHU سونتر هوسبيتاليي ابن رشد، ودرنا دي ستاج في سونتر نور وفي دي ستاج بريفي في دي كابيني بريفي او في دي كلينيك. Ta matière préférée? ما ماتيغ بريفيري هي لا بيوميكانيك، وغادي نعاودوا نرجعوا لهاد لا بيوميكانيك في حلقه بوحدها لان عندها بزاف ما نقولوا على لا بيوميكانيك، باسكو لا بيوميكانيك سي سكي في لا ديفيرونس انتر نو وبزاف ديال لي سبيسياليتي في لو كور ميديكال. هذا لو ديبا هذا غنهضروا عليه في حلقه اخرى. عقلوا على هذا لو مو لا بيوميكانيك. لا ماتيغ اللي ما كنبغيش هي الفيزيك، ما عمرها بغات تدخل لي للراس. دونك جي في افيك وصافي ودوزت ليكزامان ديالي. جو بونس باقي عاقل جي او 11 صافي فاليديت لا ماتيغ ديالي. صافي ما بغيتش نعاود باش نطلع المعدل وداكشي باسكو عارف راسي قاصح في الفيزيك وداكشي ما كيدخلش ليا. دونك جي ابي جي لا نوت باش نفاليدي لا ماتيغ صافي وجي زابي. Ton articulation préférée? Donc l'articulation préférée ديالي هي لا شوفي. لا شوفي هي l'articulation préférée ديالي حيت فيها beaucoup de visualisation en 3D. Le jeu biomécanique ديالها كيعجبني. L'articulation que tu n'aimes pas? l'articulation اللي ما كنبغيش هي اطلس اكسيس. ما فهمتش علاش ما كتعجبنيش. ما فيهاش ان جو زعما انتريسون، مع ان لامبورطونس ديالها وسبحان الله الله كيفاش صيبها ما شاء الله صافي. ولكن زعما اوتون كو سيانتيفيك ولا ثيرابيوت او لا ان تكنيسيان اون كينيزيثيرابي ما كتجيني ارتيكولاسيون ثقيله شويه. Ton muscle préféré? لو موسكل بريفيري هو لو مولي. كيجيني زوين في المانيبيولاسيون ديالو، في لو ماساج ديالو، وفهمتي سي ان موسكل شارنو كيتقبط مزيان في الايد وكتدير به ما بغيتي، فهمتي كتخدم به مزيان لا في ليتيرمون لا في لو ماساج لا في الترافاي اكتيف او لو باسيف. Le muscle que tu n'aimes pas? لي موسكل اللي ما كنبغيش هما لي انتيروسو كو سوا ديال لا مان كو سوا ديال لو بيي ou les intercostaux. ديك الحيمات اللي ما بين العظام وداكشي الصغيورين و que tu n'arrives pas à manipuler بواحد الطريقه comment dire plus ou moins grossière او لا ديريكت او لا امبل. هذوك عندهم واحد لو جو comment dire مينيماليست شويه، مي حتى هما الا عرفتي تخدمهم كتبان ليفي ديالهم في الموفمون ديال لا مان في لو بيي. مي كتبان لك ما هما لي مسكل زعما اللي ما كنرتاحش معاهم. واش ديجا نقلتي؟ واش نقلت؟ نقلت في الفيزيك بويسكو سي لا ماتيغ اللي ما كتدخلش لي الراس. ميم في الليسي في الكوليج ما كانش عندي مع الفيزيك. مي كيفاش نقلت جي هو في ستاتيستيك، باقي عاقل في ستاتيستيك حيت كانت عندنا لا بيوشيمي كانت عندنا في الفيزيك ستاتيستيك. خديت غير دوك لي فورميل واحد 4 ولا 5 فورميل حطيتهم كتبتهم حدايا وطبقتهم في ليكزامان صافي هكا. المهم كنتسمى نقلت نقله صغيره. Est-ce que tu as déjà invalidé un stage? Stage invalide. Alors, stage invalide, j'ai eu 2 stages invalides. واحد في البنومو مع السي البهلاوي.
لقاني انا كنت مبلي فاش مشيت للسي اتش مبلي بالبلوك، كنمشي ديما نهرب من الستاف ولا من هذا، كنمشي ندخل للبلوك نبقى نشوف لي زوبيراسيون ونشوف داكشي كيفاش كيداك. جيتي فاسيني باغ هادشي ديال لي زوبيراسيون والفتيح والدم والعظومه وداكشي، كنشوف داكشي سيرتو في التروما تبرعت بلوك. وفي البلومو كنت نوطراليه انا واقف مع الستاف، وكان بروفيسور بهلاوي جاي معطل شويه، وجا لقاني واقف تيبين انا لابس بيجامه زرقاء فونسي، ولي ميدسان كاملين دوك لي زانتير وداكشي واقفين كيستافي ولابسين لي بلوز بيضين باين، وانا متكي هكا على واحد الباب من اللور وفاتو متبع معاهم الستاف. وواحد الوقيته وانا ندور ويجي ولقاني واقف حدايا، قال لي اش كدير هنايا؟ قلت لي بقيت نتفتف عليك. قال لي شنو سميتك؟ فاضل معاد، ستاج انفاليد، سير بحالك. ولكن عاود الستاج في الصيف، هادشي الناس مصيفين محيحين وانا كنفاليدي في الستاج ديال البلومو. مي الصراحه لو فيت انك تانفاليدي الستاج والله سي با لا فان دو موند، عرفتي راه كتعلم بزاف د الحوايج على خاطرك، وكتسول وكتعرف مع لي ميدسان، وكيعطيوك الوقت، ما كيكونش داك الضغط ديال وسط العام ديال القرايه. الستاج الثاني اللي انفاليديت هو في الكيني ريسبي عند مدام عزيزه على ود الغوطه، كنت نجي معطل الاولى الثانيه الثالثه ما عطلاتنيش ستاج انفاليد. ولكن عاوتاني قلت لك جي بروفيتي دوبلومون، يعني انفاليدات لي ستاج قربت نسالي الستاج وعاودت ستاج كامل، دونك جي يو لو طون باش نبراتيكي بزاف لا كيني ريسبيراتوار مع لي نوريسون مع لي بيبي. دونك ما زعما ما ندمتش على لي ستاج انفاليد اللي دوزت، تعلمت دوبلومون. Des choses que tu voudrais ajouter à ta formation de kinésithérapie. Des choses à ajouter في la formation, il y en a beaucoup. أول حاجة l'anglais. أنا pour moi la formation في الكينيزيثيرابي ضروري خاص تقرا l'anglais، خاص الكينيزيثيرابي يكون كيقرا l'anglais مزيان، باسكو لي ريفو لي بوبليكاسيون لي ريشيرش المزيانين اللي النيفو ديالهم عالي بزاف كلهم بلونجلي. دونك لونجلي شوف لي سيمينار اللي بغيتي تمشي تهضر مع دوك الناس البي سكانديناف ولا بي انغلوفون، هذا خاصك لونجلي، غادي تبروفيتي بزاف. لونجلي ضروري، لي زيكول خاصهم يدوف انفستير في لونجلي. حاجه اخرى تو سكي بيان اتر ديال لو ثيرابوت. الكيني عرفتي كتلاقى مع الناس كل واحد كيعاود لك الهموم ديالو، لو ستريس ديالو، سورتو الناس اللي عايشين في الدار البيضاء. دونك لي ديسيبلين اللي كيهدنوا واللي كيعاونوا على لا كونسونطراسيون، على لو كالم، بحال اليوغا، بحال ستريتشينغ، بحال بيلات، بحال جو سي با دي تابل روند دو بسيكولوجي، الواحد ايفاكو كيهضر كياناليزي comment dire, donc les méditations pour motiver le thérapeute, pour ouvrir donc l'esprit dialogue. C'est ça, c'est surtout le bien-être du thérapeute. إلا فهمتوني، إلا وصلت الفكرة هي هذه. Il faut investir في هاد les disciplines هادو. في l'école يكونوا des cours de yoga, des vrais cours de yoga, des vrais cours de respiration, des vrais cours de stretching, des vrais cours de pilates. Le thérapeute كيولي مهدن، كيولي زين، il respire bien، ماشي عنده الكرش وفايق كيفيق من نعاس فاتيغي ولا ايريتابل دغيا كيتعصب. جو بونس كو لي زيكول اي دوف انفيستير في هاد لي ديسيبلين هادو. وواحد الحاجه ضروري خاص، انا بالنسبه لي ضروري خاص الثيرابوت يكون كيقراها في ليكول، هي لا نوتريسيون. خاصو يكون عنده واحد 80% من كومون دير ان بروغرام ديال ان فري نوتريسيونيست، يعرف الماكله المزيانه، الماكله اللي ماشي مزيانه، اللي هو بعدا اصلا هو بعدا خصو يكون كياكل مزيان، il mange sain, il s'alimente de produits sains. لا نوتريسيون ضروري بور مو ان داكشي ديال الساندويتشات وداكشي ديال الماكله المغربيه تبارك الله الشهوات وداكشي، لا خصو يكون عنده ان باجاج في هذا لو دومين هذا ديال لا نوتريسيون. Tes professeurs préférés. Les profs préférés. ونكتب لك انا j'ai eu la chance, الحمد لله j'ai eu la chance في HEK زعما j'ai été formé par les meilleurs. J'ai été formé par les meilleurs. Professeur البهلاوي، استاذ فقيره، بروفيسور هذا العرقب، بروفيسور القرش، فاضلي، سي محمد بن سوده الله يرحمه، شكون اخر عرفتي بزاف، دكتور الفاطمي، professeur Rfas. Vraiment, j'ai eu les meilleurs. Mais ce qu'on considère, la promotion d'Yali, les qu'on considère comme le père et la mère, c'est-à-dire que le papa et la maman, les quand nous avons 4 heures par jour, pendant 3 ans, يكون الشتا، يكون البرد، يكون رمضان، يكون العيد، يكون اللي كان
هادو دوزنا معاهم زعما لا غروند ماجوريتي ديال الوقت ديالنا و اون لور دوا بوكو هما الاستاذ نجيب بالخياط والاستاذ سعيد الرامي روماتولوج. هاد الجوج هادو زعما عندهم واحد القيمه بوحدهم لان هما اللي ينيزو انيسيي واحتضنونا و كومون دير زعما بقاو معنا دقه بشويه حتى وصلنا الحمد لله خدينا لي ديبلوم ديالنا اون لور دوا بوكو. من هاد نستغل الفرصه باش نقول لهم شكرا بزاف و اون فو دوا بوكو والله يعطيكم الصحه وبارك الله فيكم. C'est quoi les points noirs dans ton métier? النقط السوداء في المهنه ديالي عندك اول حاجه البروسيدور دانستالاسيون كتجيني بروسيدور عشوائيه وماشي لوجيك ماشي في صالح هذا انك باش تكري محل ولا تشري محل وتاميناجي وتسنى عام ولا عام ونص ولا 8 موا ولا علامه تجي اللجنه وعلى باش هذا غتجيني لا بروسيدور هي كاين اللي كتقدر كاين دي راكورسي كديرهم ولكن شي حاجه كلير نيت قانونيه واضحه ما كاين احسن من الوضوح ما كايناش اون بروسيدور واضحه ما كايناش لا بروسيدور اللي كاينه دابا ثقيله وماشي في امكانيه كل شيء. كاين اللي عندهم لي مويا يشري ابارتمون يسد حتى 10 سنين ماشي مشكل ما واقفش على كاين مسكين اللي باغي مسلف فلوس باغي يكري محل ويدير ليه صبيغه ويحط الماتيريال وهذا خصو صافي يعني في واحد ظرف ان موا يمشي يدفع المسائل ديالو طاق يعطي لوتوريزاسيون سير تخدم. هذه بارمي لي بوان نوار دي في الميتي. كاين لي طاريف كاين اللي كيخدم ب 40 درهم كيدير 50 درهم كيدير 60 درهم كل واحد كيدير اللي بغا. كاين عشوائيه في لي طاريف دونك لينيفيكاسيون ديال الطريف ولا تحديد لي طاريف على حساب لي باتولوجي على حساب لي تكنيك. كاين غير في ماشي هي الدريناج ديال ان مونبر ماشي هو الدريناج ديال المونبر ديال لو كور كامل. كاين بزاف فهمتي المشكل ديال لي طاريف حتى هو خصو يتوضح. كاين عاوتاني واحد المعضله كبيره عاوتاني هي المشكله مع لي بريسكريبتور الميدسان اللي كيبريسكري كطيح في دي كا في لي فيديو راه شحال مره كل مره كنلوح شي كا اللي كنعيشوا واحد كيقول لك الميدسان كيقول لا انت ما عندكش 14 عام ما ديرش الكيني تفوت 14 عام ديال الكيني. ديرنييرمون واحد السيده طبيب هذا بروفيسور معروف وكنخدم ليه بزاف لي باسيون ديالو سورتو لي بي تي جي زعما استاذ معروف ومحترم وزعما كنقولوا ليه كاع التقدير والاحترام. ولكن هاد السيده مشات عندها فراكتور بروتوكول فراكتور في الراديوس وكيبيتوس من جهه البواني. قال لها كاتب لها اياكي والترويض 3 مرات اياكي والترويض. علاش يا سيدي اياكي والترويض؟ حيت عندها الغونوروديستروفي. واش اللي عنده الغونوروديستروفي ما نديروش ليه الترويض؟ كل حاجه عندها البروتوكول ديالها كل باثولوجي كتادابطاو معها على حسب ليطاب ديالها على حسب لو نيفو ديالها على حسب لا غرافيتي ديالها. وفي كاينه فيديو في فيزيو تي في كنهضر على الغونوروديستروفي وكيفيه الترويض ديالها. دونك بون ريفونون هذا اونتر بارونتيز ان المشكل مع البريسكريبتور كاين مونك دو كومونيكاسيون ولا مونك دو كومبريونسيون ديال حنا شنو كنديروا. حنا المروض الطبي شنو كيدير؟ واش واقيلا كيسحابوا لهم حنا كنجيبوهم كنديروا لهم بوله حمراء وماساج وبسلامه الله؟ نو راه كل حتى حنا دي سيانتيفيك قارين فورمي عارفين شنو كنديروا. دونك هذا المشكل مع لي بريسكريبتور انا ما كرهتش شي ديبا كبير على هاد لا ريلاسيون ديال لو كيني مع لو بريسكريبتور. وبارمي الحوايج اللي زعما نكتب عليك انا غادي زعما غادي نركز على حاجه وحده نناضل فيها هي هذه القضيه ديال العلاقه ديال الكيني مع لو بريسكريبتور. لان وحاجه اخرى هي ديال ان اي واحد يجي يلتوش على كيني الانفيرمي كيتوش على كيني لو ميدسان يتوش على كيني اي واحد كيجي كيدير لا كيني لا خاص تحدد الخدمه ديال من والمسؤوليه ديال من وماشي اللي جا يدير لا كيني. لا اسمح لي انت طبيب على راسي وعيني ولكن تو ني با كيني انا جو سوي كيني انا جو سوي ابت انني ندير لا كيني. وفي واحد الحلقه اللي مورا هذه غادي نهضر على شنو هو الفرق ما بين لو كينيزيوثيرابيوت والطبيب. هذه حلقه غادي نديرها باش نوضح فيها بزاف ديال النقاط وغادي نعطي جواب كلير اي نيت علاش الكيني اللي فورمي كيني هو اللي خصو يدير الكيني ماشي الميدسان ماشي اي واحد اخر لو كيني. لان لو كيني عنده شي حوايج اللي ما عندش الاخرين كيما الميدسان عنده شي حوايج ما عندناش حنايا الوغ كو حنايا حنا تقريبا قرينا واحد 70% من البروغرام ديال الميديسين في لا باثولوجي في الفيزيوبات في السيميولوجي في الاناتومي كلشي. ولكن هو عنده شي حوايج ديالو هو كيبقاو ديالو هو كيعطيوه ديك القيمه وديك البوزيسيون انه يكون ميدسان بريسكريبتور. كما حنايا قرينا شي حوايج اللي قراهم غير الكيني اللي كتعطينا الاحقيه والجداره باش نخدموا بيان كوم يلفو
لا كينيزيثيرابي. المهم هذا اونتر بارونتيز، مي في الحلقه اللي ما جايه ان شاء الله غنهضر على هذه القضيه هذه اي جو في ديفلوبي انكور بلوس. وكما لاحظتوا في هذه لا فيديو غندير واحد اللوغو غيكون في لي فيديو كاملين ديال توش با ا مون ميتي، نو توش با ا مون ميتي. صافي يتخا اللوغو اللي غيكون في لي فيديو كاملين وغادي نديرهم في كاع لي زيفينمون اللي غادي تكون فيهم فيزيو تي في. نو توش با ا مون ميتي pour sensibiliser le corps médical و حتى لو غران بوبليك ان لو كيني هو اللي خاصو يدير لا كيني. لو كيني هو اللي يدير لا كيني، ماشي انفيرميي، ماشي انفيرم بوليفالونت، ماشي شي وحده فورمي، ماشي واحد قاري 3 موا في العام ديال لا كيني وغيقول لك، ولا وحده استيتيسيان قاريه الماساج تقول لك ندير الكيني. لا. دونك هاد المبادره هذه غنديرها بور سونسيبيليزي باش ديما نتفكروا، والناس اللي تيتعاملوا معنا حتى هما يكونوا عارفين مع من كيتعاملوا مع دي جون ديبلومي بروفيسيونيل كومبيتون. هادشي اللي كاين. Papa est le meilleur kiné du monde. دونك هاد الحلقه خفيفه ظريفه سميتها فليكسيون اكستنسيون. سيتي دي كيستيون ديريكت اي دي ريبونس ديريكت بارابور بزاف ديال الحوايج. هذه غير الحلقه الاولى بحال قلتي سيزون 2 ديال فيزيو تي في. اهم حاجه مبروك رمضان بالصحه والسلامه باش ما تمنيتو، وشجعونا على القناه. لي كومونتير ديالكم والتفاعل ديالكم ولي لايك ديالكم هما اللي كيشجعونا باش نوضوا عاوتاني ونخدموا ونتحمسوا. كنتمنى انكم تكونوا كدوزوا رمضان مزيان. ا تري بيانتو. كان معكم فاضل معاد. سلامه.